السلام عليكم واهلا بكم. صباحا كده يعني في يوم الخميس 29 اكتوبر 2020 صحينا الصبح على حادثه حصلت في فرنسا، وهي مقتل 3 اشخاص على يد شخص في مدينه نيس الفرنسيه عن طريق الطعن بالسكين، والمشتبه فيه بيقولوا انه مسلم تونسي عنده 21 سنه وتم اعتقاله بعد اصابته. واذ ماكرون اخذ عربيته وراح لمدينه نيس لمكان الحادث عشان يتكلم مع رجال الامن بنفسه. وبعد لما ماكرون اخذ اللقطه بقى وبتاع وحاجات زي كده، راح طالع بكام تصريح بقى ايه من اللي كده يعني، وقال لك يا معلم: فرنسا تتعرض لهجوم بسبب قيمنا وحرياتنا. الرئيس الفرنسي يصف هجوم نيس بالارهاب الاسلامي، لن نتخلى عن قيمنا. الرئيس الفرنسي ماكرون يندد باعتداء ارهابي اسلامي ويدعو الفرنسيين الى الوحده. سكان هذه المدينة الذين عانوا من هذا الجنون الإرهابي الإسلاموية. فالمهم يعني ماكرون في اليوم ده بقى اي حد يقابله حتى يقول له صباح الخير يقول له ارهاب اسلامي. يا انت بتاكل ايه ارهاب اسلامي يا عم؟ مش او ارهاب اسلامي يعني ارهاب اسلامي. فالمهم يعني بعد ما ماكرون كرر كلمة إرهاب إسلامي كده كتير ريقه نشف، فقعد كده على كافيتيريا في نيس يحتسي بعض المرطبات، وإذ واحد كده من مساعدي ماكرون راح له قال له: الحق يا ماكرون بيه. فماكرون قال له: فيها وش الغراب يا اللي ما بيجيش من وراك خير أبدا. قال له: يا بيه في واحد معاه سكينة ومسدس بيهاجم الناس وقوات الشرطة في مدينة أفينيون الفرنسية، ومن شدة هجومه على قوات الشرطة اضطروا إنهم يقتلوه. فماكرون قال له: إزاي الكلام ده؟ فالمساعد قال له: يا عم أنت غبي تهبل، أنت بتسألني أنا وأنا اللي عملتها. فماكرون كده اعتراه القلق وانتابته القشعريره وقال لك: لا يا عم، ايه اللي بيحصل ده في بلدي يا عم؟ ايه هوب كده لقى في اذاعه اوروبا وان الفرنسيه بيقولوا ان الراجل اللي كان بيهاجم الفرنسيين وقوات الشرطه بالسكين في مدينه افينيون الفرنسيه كان بيهتف ويقول الله اكبر. واذ هوب تلاقي الاندبندنت البريطانيه بتنقل عن تقارير اعلاميه فرنسيه ان الشخص ده كان بيهتف وبيقول الله اكبر اثناء الهجوم. وتلاقي موقع قناه الحر الامريكيه بينقل عن رئيس بلديه مدينه نيس ان المهاجم الذي اعتقلته الشرطه بعد فترة وجيزة ظل يردد الله أكبر حتى وهو يتلقى العلاج في المستشفى. يعني شوف يا أخي، الراجل اللي كان بيهاجمهم ده وظرفوه بعيار ناري كده وهم بيعالجوه في المستشفى كان على صرخة واحدة: الله أكبر الله أكبر. ورئيس البلدية بيقولك: على يدي. فماكرون قالك: لا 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 لا، ازاي الكلام ده؟ ما تسكتش عليه ابدا، ولغايه امتى الارهاب الاسلامي ده هيقعد ينهش كده في البلد؟ سخن لي يا ابني العربيه بسرعه عشان نطلع على مدينه افينيون وناخد بقى اللقطه هناك والحاجات دي، عايزين نستعطف الناس بقى، نركز معاها كده، خليك مصحصح. وركب ماكرون عربيته، واذ هوب جاله تليفون بيقول له: يا باشا ماكرون، بس في خبر كده مش ولا بد. قال له: قول يا وجه البورس. فقالوا له: يا باشا الشخص اللي عمل الهجوم في مدينه افينيون الفرنسيه ده وكان معاه مسدس وسكينه وبيهدد في المره ده طلع تبعنا. فماكرون قال له: كوتي دفو سيل فو بلي. قال له: ايوه يا باشا زي ما سمعت كده الراجل ده تبعنا، والراجل اللي عمل الهجوم ده مسيحي وكان لابس تيشيرت مكتوب عليه ديفند يوروب، يعني دافع عن اوروبا، وده شعار منظمه جينيريشن ايدنتيتي اليمينيه المسيحيه المتطرفه. ودي بالمناسبه سعاده البيه اللي كان بينتمي ليها الجحش اللي قتل 51 مسلم في هجوم على مسجد في نيوزيلندا. فماكرون اتضايق بقى وزعل، قال لك: يعني مش هينفع نطلع باي مصلحه من الحوار ده، خلاص يا ابني ما دام الراجل ده طلع مننا وعلينا طرمخ على الموضوع. فالمساعد قال له: نورني يا باشا، اطرمخ ازاي؟ فماكرون قال له: اديني واحد مختل. فالمساعد قال له: وديك واحد مختل ليه يا باشا؟ وانت مش مكفي نفسك ولا ايه؟ فماكرون قال له: انت بتستهبل يالا، انا بقصد ان الصحافه تقول على الشخص ده مختل وعنده بقى اضطراب نفسي والحاجات دي عشان نطرمخ على الموضوع خلاص بقى. فالمساعد قال له: يا باشا يعني مش هنقول عليه ارهاب مسيحي زي ما قلت ارهاب اسلامي على اللي حصل في مدينه نيس ده؟ حتى يا باشا الفرق ما بين الهجومين مش يوم ولا 2 ولا 3، ده هو ساعه واحده بس فرق ما بين الهجومين، فده نقول عليه ارهاب اسلامي والتاني نقول عليه مختل نفسيا، الناس هتاكل وشنا. فماكرون قال له: انت غبي يالا، احنا عايزين نغير المسار. المساعد قال له: تغيير مسار يا عم؟ تعمل تكميم معده وخلاص. ماكرون قال له: يا ده هنغير مسار الموضوع ونخليه بدل ما هو عمليه ارهابيه نخليه عمليه جنائيه من شخص مختل وخلاص بقى الموضوع يعدي. وبالفعل نقلت صحيفة لوفيغارو عن مصدر في النيابة قوله إن الرجل المهاجم بتاع عملية إيفينيون ده كان بيخضع لعلاج نفسي، وإنهم لا يعتقدون أن هناك دافع إرهاب إسلامي. ما هو فندم هو مسيحي أصلا، فإزاي هيعمل إرهاب إسلامي؟ ما تعقلوا حتى التصريح بتاعكم. ما علينا. عندك برضه خد ليموند الفرنسية قالت أن الرجل الذي قتلته الشرطة وكان يهدد المرة ينتمي لليمين المتطرف اللي هو مسيحي يعني، وكان يخطط لمهاجمة المسلمين. وذكرت: كان الرجل ينتمي لمجموعة الحفاظ على الهوية اليمينية المتطرفة
متطرفة اللي هي مسيحية يعني، وكان يهدد بمهاجمة تاجر من أصل مغاربي. وأشارت إلى أن القتيل اللي هو الشخص اللي كان بيهاجم كان يبلغ من العمر 33 عاما، وكان يعاني من اضطرابات نفسية. لقد انتابتني القشعريرة، حقا إنه مدهش. ومن جهته نقل موقع قناة سي نيوز الفرنسية عن النيابة العامة قولها: غيرنا مسار التحقيق وانحرفنا عن فرضية الإسلام. الرجل كان يخضع لمتابعة نفسية، وسبق له أن أدلى بملاحظات غير متماسكة. لا بصراحة حوش حوش، وانتوا بقى اللي ملاحظاتكم كده هي اللي متماسكة. راجل شوية تقول لك الراجل كان بيقول الله أكبر وبيصلي العصر وهم بيعملوا له العملية ولا بينقذوه، والتاني يقول لك يا عم أنا شايفه كان صايم ومعاه مصحف، والتالت مش عارف يقول لك الله أكبر، ناس يقولوا إنه كان بيحج في فرنسا، وفي الاخر طلع مسيحي يميني متطرف وكان بيخطط للهجوم على المسلمين. يا جدع بلا وجع دماغ. المهم، طب يا ماكرون بيه، الراجل ده كان بيخطط للهجوم على شخص فرنسي مسلم، وكمان كان بيعتدي على السلطات الفرنسيه متمثله في الشرطه الفرنسيه. اديله حتى ربع ارهاب كده على الماشي. خلاص بقى يا عم، قلنا مختل يا حدوته. المهم، من الحدوته الفاشله دي نخرج بملاحظه. هنا في حل من الاثنين: يا اما رئيس البلديه والاعلام الفرنسي كان صادق، وان الشخص اللي نفذ الهجوم بتاع مدينه افينيون وهدد المره وتصارع مع الشرطه ده كان شخص مسيحي وكان بيهتف ويقول الله أكبر، واكتشفوا إنه مسيحي في الآخر من بعد ما قتلوه، وبالتالي اللي بينفذ العمليات دي مش مسلمين وبيرددوا الله أكبر عشان يلصقوها في المسلمين، أو إن ماكرون ماشي بمبدأ القاتل مختل ما لم يثبت إسلامه. وبصراحة كلا الحلين بطيخ. طب يا عم بلاش. طب يا ماكرون بيه، من اسبوع فات بالظبط يوم 21 اكتوبر في 2 مسلمات فرنسيات من اصل جزائري تعرضوا للطعن بالسكين قرب برج ايفل، واللي طعنهم كان 2 من النساء الفرنسيات برضو، وكانوا بيتلفظوا بألفاظ عنصرية اثناء طعن المسلمات دول، وبيقولوا ايها العرب القذرين وحاجات زي كده، شوية شتائم عنصرية بقى. وعلى الرغم من ان الجريمة دي عنصرية دينية ضد المسلمات هناك علشان كانوا محجبات، لكن الاعلام الفرنسي عمل ايه؟ انا ايش هنا؟ وماكرون له مش سامعك من الدي جي. طب يعني محدش حتى يطلع يبل ريقه بكلمه ويطلع يقول لك ده ارهاب مسيحي فرنسي؟ ولا حتى ماكرون سخن عربيته كده وراح عند برج ايفل يقول لك كلنا برج ايفل؟ لا يا عم ما حصلش. ليه؟ لان المعتدى عليه مسلمات. وهنا في سؤال: مش المفروض يا ماكرون ان الدم الفرنسي كله حرام وسواسية؟ مش المفروض ان القيم العلمانية بتاعت الدولة الفرنسية بتقول اللي بيعتدي على الدم الفرنسي البريء على اساس عنصري ديني ده يكون ارهابي بغض النظر عن ديانة المنفذ؟ فطبعا الإجابة معروفة: لو المسلم هو القاتل فدي تبقى عملية إرهابية، ولو المسلم هو المقتول فيبقى الفاعل ده فاعل خير، قصدي ده مختل، وممكن يعني ما يضرش ندخله كده يقضي 2-3 في مصحة نفسية ويخرج يكمل قتل عادي، ما جراشي. باختصار يا جماعة، ما تخليش الآلة الإعلامية تخدعك وتزيف ليك الحقائق. ماكرون بيحاول يكسب تعاطف العالم ويدغدغ العاطفة العامة عشان يخرج نفسه من الأزمة اللي وضع فيها بلاده. فمطلوب من الجميع الاستمرار في المقاطعة والتركيز على مقاطعة المنتجات الفرنسية، وياريت ان ده يكون اصلا مبدأ في حياتنا ان احنا نشجع المنتجات المحلية قدر المستطاع، او على الاقل اي بديل، بس بالاخص ما يكونش من فرنسا. ده يا راجل، ده لو في بقال تحت بيتك وزعق لابنك ولا انت اتخانقت معاه هتقاطعه، مش هتشتري منه، هتروح تشتري من غيره. فما بالك باللي بيشتم نبيك محمد صلى الله عليه وسلم؟ ما يستحقش انك تقاطعه. ولازم برضو تعرف ان الاعلام الفرنسي خصيصا عمره ما هيرضى عن الاسلام، ولازم تشوف الامور بعينك انت وتحللها بعقلك انت، وخاصة لو كانت تخص المسلمين. نصيحة: اعيدك ان ترى الاسلام بعين الاعلام او ان ترى المسلمين بعين الاعلاميين. سلام عليكم. ولا سلمك الله يا مكروم بيه، جبري لمك.